عمر بن الخطاب إذا فتحت أرض ما يروح، فتحت الشام ما راح، فتحت العراق ما راح، فتح مصر لم يذهب. لكن لما فتحت فلسطين راح هو بنفسه يستلم المفتاح وخرج رضي الله عنه، لأنه يعرف قيمة فلسطين. ولما جاء يمشي وشافوه اليهود، تعرفون قصته وهو داخل، قالوا أقبل عليكم من هو؟ قالوا هذا الذي وصف لنا في التوراة هامته مرتفعة وثيابه ممزقة. موصوف في التوراة ان اللي بيستلم مفاتيحها رجل ذو هامة قامة عالية مرتفعة وثيابه ممزقة. ودخل عمر بن الخطاب رضي الله عنه، طبعا اخذها بالسلم. ولما استلم مفاتيح القدس قال لبلال، من زمان ما شاف بلال لما مات النبي صلى الله عليه وسلم استأذن ابو بكر وراح للشام، قال والله اني لا اؤذن لاحد بعد رسول الله ابدا، وراح جلس في فلسطين. فلما قابل بلال ضمه فبكى، قال مرحبا بمؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما استلم المفاتيح قال قم يا بلال فأذن. قال يا أمير المؤمنين إني أقسمت ألا أرفع أذانا بعد رسول الله إلا له. قال يا بلال والله إن هذا الموقف يسعد رسول الله، قم فأذن، لو كان حيا لأمرك بالأذان. وقام بلال فأذن. ولما بلغ أشهد أن محمد رسول الله بكى الناس وبكى الصحابة وبكى أهل يا جماعة المسجد الأقصى استشهد فيه 5000 صحابي، 5000 صحابي استشهدوا في المسجد الأقصى. الذين استشهدوا في الفتوحات الإسلامية ما تجاوزوا 9000، والذين استشهدوا في المسجد الأقصى بلغ قرابة 15000 شهيد على مدار الفتوحات الإسلامية حتى يحرروا هذا المكان. 15 امرأة قتلت من أجل المسجد الأقصى، بينما في فتوحات الإسلام كلها قتل 8 نساء فقط. المسجد هذا غالي، المسجد هذا له قيمته.